على بالي كامل تقولوا بلي العيد الكبير ماشي تاع الكاطو، تاع الكباش، بصح لازم نديرو يالو كان حاجة واحدة حلوة للفال. ومن بكري المراة واش تحوس؟ الساهل الشباب يخرج، وزيد من فوق هذا كامل لازم يكون بنين وماشي مكلف. واليوم انا جبت لكم صابلي تاع سنيوه اللي راح يحمر لكم وجهكم. راح نضرب مليح مليح المارغرين، سكر ناعم، الزيت، قرصة الملح، la vanille والبيض حتى يولوا لي crémeux كيما راهم موضح. نزيد la maïzena ونشف بالفرينه مع مغرف صغيرة تاع الخميره. ما لازمش تنشفوها مليح وما لازمش تخلوها تاني طرية بزاف كيما عجينه الصابلي. راح نقسم الخليط لزوج، واحد نخليه بيض، وحده زدت لها الكاكاو و la pâte à tartiner. بسطت العجينة البيضاء في السنيوه ورابيت تاع الشوكولا فوقها، بصح في وسطهم كان عندي شوية تاع اللوز اللي حطيته بيناتهم. نطيب على 170 مده 25 دقيقة. كي طيب راح نحط فوقها le caramel toffee تاع راسين اللي مدلها بنه هايلة. باش سهل لي الخدمة حطيته غير شوية في ال micro-ondes، دخلته في la poche، اتقبتها ودرت des rayures كيما راكو تشوفوا. شوية اللوز اللي بقى لي كمل دردرتو من الفوق. تقسموهم طوال ولا مربعات يجوا يذوبوا في الفم ويقطعوا كمية لاباس بها. جربوهم نتوما تاني لهاد العيد. وما بقى لي غير نقول لكم الى وصفه اخرى ان شاء الله. سلام.